جمبري بالعدس، جمبري مقشر وسوسيس او هوت دوج، عدس بني، زيت زيتون وطماطم وبصل، مكعب مرق كمون وبهارات، كرفس زعتر، روزماري، بقدونس شبت، فلفل حار، فلفل الوان، ملح وفلفل، حبه زيت زيتون الاول، وادي البصل، وادي التوم، زعتر، روزماري، فلفل حار، كل التوابل بتاعتي طلعت هنا، زائد الملح والفلفل. نعم، وانا بقول كده ده صرف انترف. انا بقول كده برضو. طب تيجي ناكل ده لوحده؟ ده لوحده، لا العدس اللي مش نازل لي من ذمه، عارف لو عدس اصفر، حبه الجمبري دول اسويهم تسويه هاديه كده، شويه ليمون، شويه هوت ووتر، دي التسويه الهاديه، دي طماطم فريش، هريسه، كده هنا ادي في الالوان. احلى ايام تقضيها دلوقتي في اسكندريه في الاوقات دي، يا سلام على الجمال والحلاوه. هي محمرت. اهو النعمة، شفت كده يا باشا، ده احنا بنسميه في لغة الطباخين، نجيب شوية ووتر. نعم يا فندم، مش عارف انت متزهقش فاصل ليه. طيب يا حبيبي ربنا يقبل بخاطرك. ده العدس ابو جبه وفطان.